صباح الخير الاخوان، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مبروك عواشركم، كنتمنى تكونوا دوزتم العيد ديالكم بخير وعلى خير. مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم غنمشيو من بيكورا حتى لاكادير بالبيكالا، غنمشيو ندوزو نهارنا تما وغنعومو، غنمشيو للمارينا ومن بعد غنطلعوا لاكادير. بقاو معنا ويلا نمشيو نتحركوا ونخليوكم تعيشوا معنا الرحلة لحظة بلحظة. يلا. دابا خرجنا من بيورا، طريق طويلة شوية، عندنا واحد 38 كيلومتر تقريبا، ولكن الجو زوين، يعني ما كايناش ديك الشمس عاوتاني اللي حارة، كاين شوية د البرد. دابا تكون شي 8:30 ديال الصباح. صراحة هاد النوع ديال الرحلات يكون زوين مزيان الصحة ديال الانسان ملي كيتحرك، خصوصا انا شحال ما تحركتش بالبيكالا، واليوم غادي نفرقعوا العضلة. ننصحوا الدراري تحركوا بالبيكالا، داكشي الا ولفتو شي حاجة ديال الراحة بحال الموتور ولا الطوموبيل ما كتحركوش، السفر كيمشي. طيب يلا بقاو معنا نوصلوا ان شاء الله. اخوان هاد البلاصة هادي بالضبط هنا وقعت لي تما القصيدة، كنحملش مازال ندوز من هاد البلاصة حيت كنتفكر داك العذاب اللي داز عليا، انك انهم يسدوا لك فمك ما تاكلش واحد شهرين، انت غير كتشرب داكشي اللي هو ماء العدس طحنو كلشي، الخضرة اي حاجة خاصك تطحنها باش تشربها. لذلك الدراري بقاو تلبسوا les casques ديالكم الحوايج ديالكم على البرد، حيت البرد ديال الموتور ما غاديش تحسوا به حتى نكبروا. انت كتكون عندك واحد 40 عام عاد ترجع بك داك البرد كامل. المهم تلبسوا الحوايج ديالكم، لبسوا les casques ديالكم باش تحميو ريوسكم، ما تعرضوش راسكم للتهلكه. الساعات كما قلت لكم لا قدر الله شي حاجة مرحبا بها، المهم انت داكشي اللي عليك راه درتيه، ماشي بحال انا ما كنتفقش مع الناس اللي كيقولوا لك لا موتور هو الموت، لا راه ما خاصكش مازال تركب الموتور. حتى انا ملي درت القصيدة والديا بروسهم قالوا لي حيد الموتور صافي، ولكن اللي فيه ال vice ديال الموتور فيه ما عليناش. كما قلت لكم الشباب راه محتاجه الوقت، ولكن دابا راه كل نهار كتسمع شي واحد مات. شحال من صحابنا مشاو بالماطر، اش غدير؟ ان شاء الله يحمي الجميع. يلا بقاو معنا في الرحلة ديالنا. دابا الاخوان دخلنا للقريعه، الصراحة شحال بين وبين، يعني بين القريعه وبين تقريبا شي 6 كيلومتر ولا ما عرفت شحال. انا الصباح معنا هنا برادر ابو بكر، الله يرحم والديك، انا ريت في دار هادي ابو بكر، هادي اللي غير الخوات ياسين. هيا مش كيلومتر على ما بيبي بلا ارجع ها يلا يلا 10 كيلومتر بيبي ولا طلع يا على كيف تلعب كيلومتر ولا بالطبع 10 كيلومتر الله يهديك نعقل شمال. الله يا اخوان تضرب ما حسيتش بها حاجة 6 كيلومتر 7 كيلومتر. دابا الاخوان خرجنا من القلعه، دخلنا لايت ملول، ضربنا تقريبا واحد 20 كيلومتر، يعني باقي نص ديال الطريق. جو كما قلت لكم زوين، يعني الجو ما سخونش بزاف، كاين شوية ديال البرد. ما يبقى والو، غتكون بقات دابا شي 18 كيلومتر. اي علي شوية على الواحد. دابا الاخوان يلا خرجنا من انزكان، بقات لينا واحد 13 كيلومتر باش نوصلوا ان شاء الله. صراحة ما حسيناش زعما بالطريق دغيا، حيت مع جينا كنهضروا. يلا عطاوي طلعوا. تسناو شي طلعات في اكادير وفلا. باوني باينة في مراكش. شفتوا الاخوان، وصلوا هذا الفيديو هذا لواحد 1000 like، وصلونا 1000 مشترك في القناة. غنمشيو ان شاء الله لمراكش بالبيكالا، نديرو trip واعر. يا مولانا الله يخليكم معنا تنوصلوا لأكادير. بقى صراحة والو، بقى تقريبا واحد 10 ولا 10 كيلومتر ولا قل كاع. وصلنا دابا للتشيرة. السلام عليكم. وقفنا هنا الاخوان باش نرتاحوا شويه، من بعد نكملوا الطريق. بقات تقريبا شي 8 كيلومتر باش نوصلوا. صراحة والله زعما الرحلة بالبيكالا واعر صراحه، يعني يكونوا واحد ثلاثة الدراري اربعة يديروا ال trip ديالهم، نمشيو بالبيكالات، والله حتى يا سلام بالله. والله حتى نحس بديك المتعة ديال الدراري اللي كيسافروا بالبيكالات. ان شاء الله من البيكالا ولا من الحماره للطياره. هما الدراري تا هما غاديين، تا هما جايين بيكالات غاديين قرا البحر. صراحة زعما المتعة ديال البيكالا واعرة اقسم بالله، كتحس براسك في عالم واحد اخر، كتخرج من داك الروتين ديال الخدمه، كتخرج من داك الروتين ديال الدار. المهم صراحة يا سلام. الدراري كيتصوروا حديد، راه ماشي ديالي، ديال صاحبي يوسف. تحياتي يوسف، الله يعطيك الخير، شكرا الله يشا هذا الحديد ديالك ديال المغامرات. الاخوان ملي جلسنا هنا نرتاحوا شوية، بان لي يعني واحد السيد، واحد الراجل تقريبا تكون عنده شي 26 عام كيتريني. اجي نوريكم شنو كيدير هنا. يقول جايين عندنا المغرب، حنا بينا نمشيو عندهم. الاخوان نسينا الخبز، نشوف هذا مول الحانوت هذا ناخذ من عنده الخبز، وغناخذ من عنده قرعه الماء، خاصنا الماء. ما حالش غيكون عنده الخبز. الصاكا هذه الصاكا نتقداو عنده. السلام عليكم، شي قرعه الماء بارد الله يعطيك الخير. ولا دابا ما عنديش، ما كاينش، ما باردش، يلاه ما عندوش الماء بارد، الخبز ما يكونش عنده حيت الصاكا. نشوفوا هذا ري ما تنسينا بالله، هاد اكادير غتوحل في كلشي، قلبها على حانوت ما غتلقاهاش. شوفوا هذا ساد، قفرنا والله اذا قفرنا هاد الدراري ما جبناش معانا الخبز. لا يبادنا ولا غتقرا دوامه. السلام عليكم. وعليكم السلام. كاين شي وحده باردة من على هذه سيدي علي؟ صافي لا ناخذها، قطع سيدي علي صافي ماشي مشكل، قطع يعطيك الخير نرجع. لا جهة اخرى. يسير. عليكم. بسم الله. بسم الله. هكاك الاخوان، قلبنا في Maps، لقينا هنا واحد المخبزه، طلعت لينا Maps بلا راه بعيدة علينا بشي 900 متر، ولكن هنا عندنا واحد، عرفتش كيبان لكم واحد الطريق هنا غادي نقطعوها هنايا. كيف هنا؟ لا صح. بعد معاناة طافلة، الله يودي بالسلامة. حتى هذا قال إلا جيتي لها ديما تجيب معاك المسائل ديالك من الدار، واش تاخد شي حاجة هنا، حتى الا خديتيها تاخدها غالية. السلام عليكم. واحد 8 complet ولا 8 complet؟ واحد كوميرا هذيك الصحة. 8 complet واحد كوميرا. 17. إذا عبقرة كاين هنا. هاك امزغيكا. هذا بوسينو. شوف. صبر صبر صبر. خبزه ديال 2 دراهم شفتوها؟ شوف بوسينو كايبل. والله انت بحال وراه قلت لها قدام 2 دراهم هيدا ودي. اللهم انا غرفت يا صفر كيا. اللي ما يومنا غلو من زكمي كاين شي مشكل تحتوش كما غادي يوتي غتحط الصباط نزعطو. واخيرا وصلنا. شوفوا العساس هنا فين كاين، نحطو عند البيكرات نطفوهم ومن بعد نمشيو نتبحرو. العساس كاع ما كاين، كنعطلو البيكرات. جينا لواحد ال parc هنا عاوتاني، ولكن كيبان ليا مبقاوش العساسة، باري شي حاجة هنا. نرجعو هادشي فابور. صافي واقيلا هادشي رجع فابور. ابا نمشيو نحطوهم حدانا تما قرابين لينا، نحطوهم تما ونقفلوهم صافي. داكشي اللي غنديرو. صافي رجع رجع رجع. نحاول نحطوهم مع الخوطو هذا. من بعد ما قفلنا البيكرات ما قفلناهمش مازال الدراري، نرجعو عاوتاني هذوك ديال الجماعة اضطرينا نديرو لهم بحال هكا. قفلناهم معنا مع الماطر، ما خايفين والو. إلا لقيناهم راه غادي فيها الأمان، ما لقيناهمش راه داو. يلاه معنا نمشيو نهبطو للبحر. من بعد الاخوان ما فرشنا فين نجلسو، نجلسو نفطرو، ناكلو شوية ونمشي نفطرو. المهم ناكلو واحد شوية ونرتاحو، غنمشيو نعومو ونرجعو ديك الساعة نتغداو ونمشيو ندورو في مارينا. فرماج جبناه داب، مبقاش فرماج ولا حليب. والو ما يضيع. نوت الفرماج النص. اخوان والله جبت الكاميرا الدواريه البوليس ديال البحر، حيت اصحاب اليوم بلي راه كنصور شي الناس وكنصورهم هما، فهمتوا؟ يلاه بغيت نوض باش نمشيو نعومو، لبست الشورت لا بغيت نبدا لكم ويقول لي راه الكاميرا صافي، قال لي دوز الادارة. يلاه دابا كنت في الادارة وريتو اخر فيديو، وريتوش بطبيعة الحال كلشي، قلت له ودي راه ما صورتكمش صافي، عطاها ليا. اصلا ما عندوش الحق انه يقول لي ارى نشوف الفيديوهات، غير انا بيت زعما باش يعطيني الكاميرا بالزربه باش نمشي نصور لكم صافي. وريتو داك الفيديو واش جنجرني صراحة، وريتو داك الفيديو قلت له ودي راه اخر فيديو صورته راه كنت كناكل، هادشي اللي كاين. اخواني والله نمشيو نعومو، كانوا غيحرموا علينا هاد الفلوس ديال البحر العمر. كاين الحجر، كاين الحجر الدراري، انا شو هادشي، واش هذا البحر؟ اش كيدير الحجر في البلد؟ دابا ما فيه الحجر حيت واقيلا والو، داكشي علاش زعما دابا ما فيهش الحجر. الماء بارد، كاين شوية ديال البرد، ما سخونش الحال بزاف، ولكن غادي نعوم. واحد جوج ثلاثة. غنديرو الباسكروت ديالنا هنا. اخوان الغدا ديالنا كي داير، كاين هنا خص، بصله، مطيشه، الزيتون ولا dinde. اخوان المهم من بعد ما سالينا العومان تغدينا، بدنا الحوايج ديالنا، نمشيو نديوكم للمارينا، نمشيو ناخدو بيكرات ونمشيو للمارينا. كاين هنا شي تعليمات. المهم راه يبان لكم قراو، نمشيو نشوفو بيكالا، ناخدو بيكالات ديالنا، غنمشيو نضربو دورة في مارينا، نمشيو نشوفو واش بيكالا كاينة تما ولا داوها، ما يديوهاش معنا. اصلا ثلاثة بيكالات جمعناهم بقفل واحد. كاينين بيكالات. يلا ناخدو بيكالات ديالنا ونمشيو للمارينا، ندوزو لكم شي لقطات في مارينا، من بعد غنطلعو لاكادير وكذا. بعد ما خدينا بيكالات احنا شادين الطريق للمارينا. غادي نسكن البولينغ غادي. مرحبا بكم في مارينا، حنا دخلنا دابا. كاين هنا عندنا الخبز، غنعطيوه للحوت. نمشي ماشي، صبروا غنجبد الخبز وغنصور لكم. دابا نلوح لهم الخبز، déjà لحت لهم واحد نص كوميره ولكن ما تصوراتش ديك اللقطة. لح لهم هذا. شي واحد الحمام هي بغات الخبز، راه شوية د الخبز عطية للحمام هذا، راه كروب كروب. بغاتوش. المهم الاجواء ديال مارينا كي دايرين. déjà ركبنا هنا اليخت داك ديال privé، زعما تاخذوا privé كيقول لكم 600. المهم ركبنا هذيك الساعة حنا بشي 450، ركبنا ب 450 درهم. وملي كتبغي تركب مع الناس كتركب واقيلا ب 100 درهم ولا والله ما عقلتش. يقدر يلاقي تما هذاك اللي عنده اليخت، نقول ليه ورينا ديك الورقة ديال الاثمنه. هادشي اللي كاين في مارينا. نمشيو دابا نخرجو. دابا سالينا الجولة ديالنا في البحر، ومارينا تبحرنا مزيان، خدينا واحد شوية د الوقت ارتاحينا فيه، ولكن الرحلة مازال ما سالاتش. الفيديو الجاي ان شاء الله غنكملوا وغنطلعوا لاكادير وفلا وغنوريكم منظر خطير على المدينة، وغنهضروا شوية على التاريخ ديال القصبة. وما تنساوش ديروا like الفيديو، commentaire، بارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم، قولوا لي في التعليق واش عجبكم الفيديو. نتلاقاو في الفيديو الجاي، يلا تهلاو.